بسم الله الرحمن الرحيم. نكمل محاضرات الكورس الأول اللي هي تخص السيستم موديلينج، وأخذنا بالمحاضرات السابقة الإلكتريكال ميكانيكال كابلينج، وتطرقنا إلى اللورنس لو اللي هو إلكتريكال تو ميكانيكال كابلينج، وأيضا تطرقنا إلى Faraday's Law Mechanical to Electrical Coupling، وشفنا كل واحد من هذه القوانين ومعادلاته وكيف يكون الاقتران بين الطاقة الكهربائية والحركة الميكانيكية. محاضرتنا لهذا اليوم هي Electrical Mechanical Coupling Linear Relationships، العلاقات الخطية للاقتران الكهربائي الميكانيكي. عادة في الموتورز والجنريتورز يوضعون pulls enough، يعني أقطاب كفاية، وهي تكون عريضة بما يكفي لإهمال المركبة الجيبية لحساب المagnetic field. في هذه الحالة قانون لورنس وقانون فاراداي ممكن أن يقرب بشكل خطي كما في المعادلات القادمة اللي هي معادلة 2-6 ومعادلة 2-7. نشوف أول شيء قانون لورنس اللي هو Electrical to Mechanical Linear Relationship. معادلة 2-6 تقول التورك يساوي KTI. KT هي تورك كونستانت، والI هو الكرنت، بحيث أنه الKT ثابت التورك ثابت العزم يساوي NAB. الA هي عدد اللفات بالكويل، الA هي مساحة الكويل، والB هي المagnetic field. وحدات الKT تكون كالتالي: نيوتن متر على أمبير. في معادلة 2-6 المagnetic field يكون يقاس بوحدات التسلا اللي هي نيوتن على متر أمبير، بينما الاريا تقاس بالسكوير مترز. نشوف معادلة 2-7 اللي هي Faraday Mechanical to Electrical Linear Relationship. معادلة فاراداي اللي هي تقول V الفولتج يساوي K BMF BEMF باك electromotive force في الثيتا دوت. الكي BEMF هو ثابت الفولتية، واللي يمكن أن يحسب بالمعادلة التالية: الثيتا دوت هي الانجلر فيلوسيتي وتقاس بالراديان على السكند. ثابت الفولتية أو ثابت كي BEMF يساوي تقريبا NAB. الA هي number of turns بالكويل، عدد اللفات بالكويل. الA هي مساحة مقطع الكويل، والB هو المagnetic field. ملاحظة أن BEMF تشير إلى باك electromotive force. إذن حصلنا معادلات خطية لإلكتريكال ميكانيكال كابلينج من خلال قانون لورنس اللي هو إلكتريكال تو ميكانيكال، وقانون فاراداي اللي هو ميكانيكال
to electrical. بهذا المعادلات نشوف مثال اللي هو الدي سي موتور. الدي سي موتور جهاز يحول الطاقة الكهربائية إلى حركة ميكانيكية دورانية. فإذا التيار الذي يسري في الآرمتشر يحفز الروتور إلى الدوران بسرعة معينة حسب الفولتية المسلطة على هذا الجزء أو على الموتور. أيضا يخصنا قانون لورنس اللي هو تحويل الفولتية الكهربائية إلى حركة دورانية. وأيضا يخصنا قانون فاراداي اللي هو يمثل تكوين الباك EMF، تحويل الطاقة الكهربائية إلى أو الطاقة الميكانيكية عفوا إلى طاقة كهربائية. هذا يعني أنه عندما تتحول الطاقة الكهربائية إلى ميكانيكية دورانية تتولد عندنا قوة معاكسة لهذه القوة الدورانية واللي يمثلها قانون فاراداي. نشوف السيركت دايجرام للدي سي موتور. الدي سي موتور موديل سيركت دايجرام يمثل كما في فيجر 82. نلاحظ نشوف هنا الفولتية المسلطة هي مصدر فولتية ال VA، وال A ترمز إلى الارميتشر ال VA، وعندنا مقاومة RA ويسري بها تيار IA، وأيضا عندنا inductance LA، وأيضا باك EMF فولتية معاكسة اللي هي تساوي K BEMF في الثيتا دوت. هذا في جزء الأول. الجزء الثاني يمثل بمصدر تيار، وهذا مصدر التيار تكون قيمته KT IA ثابت التورك في التيار الارميتشر. وأيضا يمثل ب inductance أو impedance اللي هي JM الانرشيا للموتور. ثيتا دوت تمثل السرعة الدورانية لهذا الموتور. على مود نمثل البلوك دايجرام لهذا الموتور. عندنا 4 خطوات رئيسية لهذا التمثيل. أولا create simplify the impedance diagram. نرسم ونكتب الامبيدنس diagram لهذا السيركت diagram، ويكون كالشكل التالي. ال PVA potential variable يساوي VA، وعندنا ZRA impedance للمقاومة، وعندنا ZLA impedance للإندكتنس، وعندنا FVA يساوي IA، و PV1 اللي هي الفولتية المعاكسة أو القوة المعاكسة يساوي KBM EMF ثيتا دوت. بالجزء الثاني مصدر التيار اللي يكون FV2 ويساوي KT IA، وعندنا ال PV2 اللي هي ثيتا دوت السرعة الدورانية، وعندنا ZJM اللي هي الامبيدنس للإنرشيا للموتور. هذه هي الخطوة الأولى، هي كتابة
الموديل impedance diagram للدي سي موتور كما موضح بفيجر 2.81. الخطوة الثانية اللي هي identify all impedance nodes FV and PV in the impedance diagram and label all signal. نحدد كل نقاط البوتنشال variable والفلو variable على الامبيدنس دايجرام ونأشر كل السيجنالز الموجودة على هذا الدايجرام ونكتب معادلات النودز لهذا الدايجرام. فعندنا أول جزء من الموتور اللي هو الارميتشر، وناخذ كيرشوف فولتج لو، فتكون المعادلات ال PV node equation اللي هي ال PVA ناقصا PVRA ناقصا PVLA ناقصا PV1 يساوي 0. هذا هي أول معادلة هنا أخذناه بالتمام. المعادلة الجزء الثاني اللي هي PV2 اللي هي الثيتا دوت شاح تساوي ل FV2 التيار المار بهذه الدائرة في الامبيدنس للإنرشيا للموتور اللي هي ZJM. عندنا معادلات تربط هذه القوانين اللي راح تفيدنا بتكوين البلوك دايجرام للموتور، اللي هي عندنا PV1 يساوي K BEMF PV2 من قانون فاراداي، وعندنا ال FV2 يساوي KT FVA وهكذا. الخطوة الثالثة هو تمثيل كل النودز كسامنج جنكشن، ونحدد الاوتبوت لهذه السامنج جنكشن ونربط البلوكس فيما بينها بطريقة متناسقة للحصول على البلوك دايجرام. أيضا الخطوة الرابعة أنه نضيف الامبيدنس بلوك ونربط هذه الامبيدنس مع الإشارات اللي حصلناها من البلوك دايجرام، ويكون الامبيدنس كما في المعادلات التالية: ZLA يساوي LA في D، و ZRA يساوي RA، و ZJM يساوي 1 على JMD. وهكذا يكون البلوك دايجرام للدي سي موتور كما في الشكل 2.82، بحيث أن ال PVA يساوي ال XA وهي الفولتية الداخلة، والفولتية اكو سامنج جنكشن إلها خارج منها ال PVLA وداخلها PVRA بماينس إشارة ماينس، و PV1 أيضا بإشارة ماينس. الآن ال PVLA نقسمها على ال ZLA ينطيني ال FVA ويساوي ال IA اللي هو armature current. هذا ال armature current نضربه ال ZRA يعطيني ال PVRA اللي هي ترجع بفيدباك إلى summing junction التابع إلى ال PVA. الجزء الثاني اللي هو ال PVA ال FVA عفوا نضربه في ال KT يعطيني ال FV2. ال FV2 اللي هو التيار المار بالجزء الثاني من الموتور. هذا التيار ال FV2 نضربه في ZJM impedance للإنرشيا للموتور يعطيني ال PV2
اللي هي الثيتا دوت الانجولار فيلوسيتي. هذه الانجولار فيلوسيتي وحسب قانون فاراداي نضربها في الكي بي اي ام اف تعطيني البي في 1 وترجع كفيدباك للسمك جنكشن بإشارة سالبة. وبهذا يكون البلوك دايجرام للدي سي موتور كما في هذا الشكل. المعادلة النهائية ممكن أن تستخلص من خلال هذا البلوك دايجرام اللي هو الثيتا دوت الاوتبوت الانجولار فيلوسيتي والانبوت الاكس اي اللي هي تساوي بي في اي فولتية المسلطة. فإذا من خلال تبسيط هذا البلوك دايجرام نحصل على هذه المعادلة النهائية والتي تساوي ثيتا دوت يساوي كي تي على جي ام ال اي دي سكوير زائدا جي ام ار اي دي زائدا كي تي كي بي اي ام اف كلها مضروبة في الاكس اي اللي هي الانبوت فولتج. في شكل 283 يوضح لنا الارميتشر سب دايجرام للدي سي موتور، أي بما معناه أنه هذا هو مخطط الارميتشر للدي سي موتور. هناك بعض التحويلات ممكن أن تقرأها حول الوحدات والمعادلات اللي ممكن أن تحسب داخل الدي سي موتور. في المحاضرة القادمة إن شاء الله نتطرق إلى الفلويد سيستمز. شكرا جزيلا.